يمكن الليلة بموقف غريب بيفيدكم إن شاء الله. دق علي واحد معروف يمكن انكم تعرفونه، كل ابوكم لو اقول اسمه ويقول لو انشر القصة في سنابي يمكن انتشرت اكثر من سنابه. هو صحيح يقول لك انا بقعد بعيد عن الموضوع بك انت تنشرها. قلت ابشر. قال انا يا خلف عشت في سعادة ما حد عاشها، انا عايش الان في سعادة وجمعت السعادة بحذافيرها. قلت ايوه، واستغربت منه. الانسان اذا كان مبسوط ما هو لازم يعلم الناس كل ابوهم. يقول انا عايش في تيسير امور اكبر امير، احس ان اموره ما هي ميسره مثلي، من اصعب موقف يتسر معي الين اقل حاجه مواقف السيارات. يقول والله اني يجي والمواقف زحمه اقرب على السياره تطلع من قدامي ولا دوبها طالعه واوقف محلها. يقول هذه يعني مثال من تياسير الامور اللي عايش فيها. يقول ما انسد باب في وجهي ولا تنكدت في يوم في حياتي، وانبني ضميري اني اعيش فيها السعاده ولا اوصلها للناس. هو يقول يشهد الله علي اني ما زلت عليكم. قلت ايوه. يقول مستقبلي تامن ومستقبل عيالي، اعيش في سعاده داخليه، اشوف كل موقف جميل. يقول ادخل بيتي كاني داخل جنه. يقول الناس ما يرد لي طلب، صار لي جاه كبير عند الناس، كل ما اروح مكان يستقبلوني يسلمون علي. يقول انا حبيت اني افيد الناس بالحاجه اللي انا جربتها، ولا ابغاها تقعد في صدري ما اعلم بها الناس، من باب من كتم علم الجمه الله بالجام من نار. قلت وش العلم؟ قال ما اذكر مر علي فجر الى فجر ما قرأت سورة البقرة. اقرأ سورة البقرة يوميا من 3 سنوات، من يوم بدأت فيها وانا انفتحت الحياة في وجهي. يقول انا ما عاد انا شايل هم الحياة، يقول مبسوط منها ومرتاح ومنشرح صدري. يقول صرت افكر في الاخره بس ان شاء الله اني ادخل الجنة. يقول مع اني والله العظيم اني في حياة شبيه بالجنة، شبيهة بالجنة الحياة اللي نعيش فيها. هذه الرسالة اللي حبي يوصلها، وانا والله ما دام انه هو ما كتم انا ما بكتم، ابعلمكم. سلامتكم.